ال HP الغنية عن التعريف، اللهم بارك. ال quantité كاينه وكاينين موديلات اللي هما مختلفين. نبداو باول موديل، اللهم بارك. شوفوا الجمالية ديال الحواسيب، ال HP ال EliteBook ال 830 G6 موديل 2019، gamme professionnelle، aluminium protège-liège، اللهم بارك. شي حاجة صحيحه وديال الخدمه، les ports كاملين متوفرين. Config i5 8 génération، كيجيب 8 giga de RAM، كيجيب 256 SSD. الثمن ديالو 2800 درهم. الموديل الثاني كذلك ال HP ال EliteBook الغني عن التعريف، هاد المرة مع ال 14 pouces، اللهم بارك، نبقى ما نهضروش عليها. aluminium protège-liège، شي حاجة très très bon état وشي حاجة اللي نقية. ال HP ال EliteBook 840 G5 i5 8، كيجيب 8 جيجا 256، الثمن ديالو 3000 درهم. الموديل الثالث هاد المرة مع ال 840 G6، الثمن ديالو 3100 درهم، موديل 2019 14 pouces. وحتى اللي بغاة ب 16 جيجا فحتى هو متوفر علينا. وبالنسبة اللي بغى يزيد la RAM او لا stockage فكلشي possible. كنبغيو نذكروا الزبائن ديالنا في الاثمنه اللي كاينه عندنا، تقريبا كتبدا من 1800 درهم، 2000 درهم، وانت غادي طالع على حساب الموديل، على حساب ال série، que ce soit في ال HP، في Lenovo وفي ال Dell. وان شاء الله مستقبلا غنديروا ما في جهدنا باش اننا نوفروا لكم des PC باثمنه جد جد مناسبة. نكملوا les modèles اللي كاينين عندنا كذلك مع la marque HP، هاد المرة مع ال HP EliteBook ال 840 G5، ولكن هاد المرة مع ال i7 Core i7 8 génération، كيجيب 16 512 giga SSD. الثمن ديالو حصريا عند Electro Market 4000 درهم. هاد المرة مع ال HP ال EliteBook الغنية عن التعريف، غادي نتحفوكم ب la gamme او la marque HP الغنية عن التعريف. تقريبا كاين عندنا ازيد من 10 les modèles، وفي ال total ديال les modèles اللي كاين راه عندنا اللهم بارك اكثر من 40 موديل مختلفة، que ce soit في ال gaming، que ce soit في ال ultrabook، que ce soit في ال convertible 2 in 1، كلشي موجود عندنا. هاد المرة مع ال HP ال EliteBook 830 G7، كيجيب واحد design اللي هو معاصر، اللهم بارك. شوفوا الحواف ديالو كي دايرة، جمالية ديال الحاسوب. i7 10 génération، كيجيب 16 512، الثمن ديالو 4900 درهم. كذلك ال HP ال EliteBook اللهم بارك، هاد المرة مع ال 830 G8 i5 11 génération، كيجيب 16 512، الثمن ديالو حصريا عند Electro Market 4500 درهم. اللهم بارك. شوف النقاوه ديال les PC كي دايرين، اللهم بارك، شي حاجة نقية و très bon état. هاد المرة مع ال pliable tactile، اللهم بارك، شي حاجة très très bon état وشي حاجة نقية. X360 كيدور 360 درجه، les ports كاملين متوفرين فيه. i7 8 génération، كيجي 16 giga de la RAM، كيجي 512 giga SSD. الثمن ديالو حصريا عند Electro Market 4800 درهم. هاد المرة مع la marque Dell الغنية عن التعريف، هاد المرة مع Dell Latitude 5490 i5 8 génération، كيجيب 8 جيجا 128 2400 درهم، وبال 256 2600. Gamme professionnelle، fibre de carbone، اللهم بارك. La taille d'écran 14 pouces، شي حاجة très bon état وشي حاجة نقية. هاد المرة مع la gamme convertible نيت في ال Dell، هاد المرة مع ال Dell Latitude 52 90، كيف ما كتشوفوا كيتوفر على la carte SIM، double caméra، كاميرا اللور وكاميرا القدام، البصمة كيف ما كتشوفوا. Détachable، clavier و tablette بوحدها. i5 8 génération، كيجي ب 8 جيجا 256، الثمن ديالو 3000 درهم. كنبغيو نذكروا الزبائن ديالنا ان هاد les modèles كل موديل فال quantité راه موجودة ومتوفره عندنا. اللي كان عنده اي تساؤل او لا لبس او لا معلومة بغى يعرفها اكثر على هاد les modèles يتواصل معنا في الواتساب او لا الرقم الخاص ديالنا. مرحبا بكم عندنا.